أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله.